امبارح عملت لهم بطاطس محمره، قلت النهارده لازم اغير، فهعمل لهم صينيه بطاطس في الفرن. تمام. وبعدين بقى دماغك بقى عشان احنا كلنا ده بنتعالج نفسيا. ننزل بالطماطم والفلفل والبصل الكتير، ملح، وهننزل بمعلقه كبيره من الفلفل الاسود او معلقه ونص كده، مرقه، ليمون، وهنقلب الكلام الجميل ده كله مع بعضه. ننزل بالفراخ بتاعتنا ونخليها بقى ايه، تشرب من التتبيله دي اللي احنا عاملينها كده. نشيل بقى الفراخ نركنها كده على جنب عشان عايزه البطاطس تشرب من التتبيله بتاعتي. هنزل بالبطاطس، هقلب كله كده مع بعضه كده، كله مع بعضه كده يتقلب كده البطاطس كده. الصينيه بتاعتنا وننزل فيها بالبطاطس اللي احنا تبلناها. تمام بالشكل ده اهو. بصوا الجمال، بصوا الحلاوه. ونرص بقى الفراخ بتاعتنا كده من فوق الوش. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي كده. شويه ميه صغيرين قوي بالشكل ده كده. اخر حاجه هنعملها حته سمنه بلدي كده فوق الوش، وانا بحب اكتر سمنه. شوفوا الجمال.